اليوم عندنا سلسلة تمارين 3 تمارين كيما وعدتكم: سامبل التيرنونس، دوبل التيرنونس، وميليو بون دو كريت في الرودريسمون ان شاء الله. نبداو ان شاء الله باول اكزرسيس سوا لو مونتاج سويفون. هذا سامبل الرودريسمون كما كنعرفو. هنايا لا بارتي بريمير ولا بارتي سكوندير ديال الترانسفورماتور اللي كما قلنا هنايا كتكون لادابطاسيون ديال لا طونسيون. موراها كيكون عندي الرودريسمون، يعني حنا حدنا لادابطاسيون رودريسمون في التمارين. مورا من بعد نشوفو الفلتراج و ستابيليزاسيون. On applique au transformateur une tension sinusoïdale de 220 volts de et 50 Hz. La charge résistive R de 100 ohms. Le rapport transformateur NS, nombre de spires de secondaire sur le nombre de spires de primaire égale 1 sur 20. يعني تقريبا 15 ناقص جوج. Calculer les valeurs maximales moyennes et efficaces du courant circulant dans la charge. La diode est considérée comme parfaite. Parfaite يعني تاكل شي فيل. Donc circuit ديالنا هو هذا. On sait que la tension max est égale à la racine de 2 fois la tension efficace. La tension efficace عندي هي tension de secondaire. حنا شنو كنعرفو ان لو رابور دو ترانسفورماتور هو tension secondaire sur la tension primaire est égal le nombre de spires secondaires sur le nombre de spires primaires. من هنايا كنعوض باش كنجبد يو اس، حيت ما عنديش انا يو اس، ما طاوش ليا. يو اس est égal NS sur NP fois UP. دونك ابليكاسيون كنعوض داكشي في اي ماكس كيعطيني راسين دو 2 فوا NS sur NP اللي هي 1/20 لو رابور دو ترانسفورماتور فوا UP اللي هي الطونسيون اللي داخله ليا الترانسفورماتور او لا طونسيون دو بريمير. كالكول ابليكاسيون نيميريك 15,55 فولت. دونك اي ماكس est égal 15,55 فولت. انا سميتها بتي بي، هادوك كل سؤال سميتو بتي بي. اي ماكس كتساوي اي ماكس فوا ار دابخي لا لوا دوم. Donc I max est égal I max sur R est égal 15,55 sur 100. نكحزو الفاصلة هنا باش تولي sur 1000 اللي هي 155.5 10 puissance moins 3 أمبير أولا 155.5 ملي أمبير. وكنعرفو أن إي مويان أولا طونسيون إي مويان كتساوي إي ماكس على بي، حيت إي مويان كتساوي إي ماكس على بي. هنايا لوا دوم غنسامبليفي بار كتبقى لي هاد لا غولاسيون هنايا ابليكاسيون نيميريك 49,5 10 puissance moins 3 امبير او 49,5 ملي امبير. كيف ما العاده اي افيكاس، هاد لي غولاسيون درنا ديمونستراسيون ديالهم في الفيديو الثاني ديال رودريسمون. اي افيكاس ايتيغال اي ماكس سور 2 ابليكاسيون نيميريك نيشان منين جات حتى هي، حيت اي افيكاس كتساوي اي ماكس على جوج. سامبليفينا بلي ريزيستانس بقات ليا لي اي لي زانتونسيتي دو كورون. دونك 155.55 10 puissance moins 3 sur 2 عطاتني 77.78 10 puissance moins 3 امبير. السؤال الثاني شنو قال لك؟ السؤال الثاني قال لك ميم كيستيون مي اون كونسيدير كو لا طونسيون ديريكت دو لا ديود égal 0.6. دونك مبقاتش بارفي. غنديرو لوا د مايل حيت زاد ليا واحد لا طونسيون هنا، غنديرو لوا د مايل باغ ابليكاسيون دو لا لوا دي مايل. اي ماكس اللي هي هنا كتساوي ليا لي طونسيون اللي كاينين هنا، كتساوي يو دي بلس اي ار. لا اي ماكس ديزولي، اي ماكس كاينه في لا شارج، حيت حنايا ديما تنخدمو على لا شارج، حيت يو اس كتساوي يو دي بلس يو ار. دونك اي ار كتساوي يو اس موان يو دي. اوكي مادام كنخدمو بلي شارج ماكس غادي نزيدو لا راسين دو 2 في يو اس باش تولي ليا طونسيون ماكس. ها هي هنايا، حيت هاد طونسيون اللي عاطيني طرونسفور هي طونسيون افيكاس. باغ ابليكاسيون هنايا ديجا كالكليناها، ها هي هنايا 15.55 غنقصو منها 0.6 ديال لا ديود كتعطيني 14.95 فولت. لي ميم غولاسيون نفس لي غولاسيون اللي درنا هنايا، غير هو حيت جبدنا اي ماكس التعويض غير ابليكاسيون نيميريك كنبقاو شادين حنا في اي ماكس. اي مويان كيما العاده هي اي ماكس سور بي
افيك اي ماكس هي اي ماكس سور ار هي 14.95 على 100. كنكحزو الفاصله باش تولي على 1000 هي 10 بويسونس موان 3 149.5. لاحظوا معايا ان لانتونسيتي دو كورون ماكس نقصات حيت ما بقاش دير بارتي، يعني كونسومات شويه الكورون. قلنا اي موين هي اي ماكس على بي كتعطيني 47.6 10 بويسونس موان 3. دو ميم بالنسبه لاي افيكاس اللي هي اي ماكس سور 2 149.5 10 بويسونس موان 3 سور 2 عطاتني 74.7 10 بويسونس موان 3 امبير. دونك شنو قال لك في troisième question؟ قال لك calculer لي كورون efficace اي بي يعني كورون اللي كاين في البريمير اي اي اس اللي كاين في السكوندير. اي اس اللي كاين في السكوندير راه هو اي اس ماكسيمال اللي كالكينينا قبيله. بوي قال لك لا بويسونس apparente fournie par le transformateur. نشوفو اون سي كو ان الطونسيون كتكتب بهذا الشكل في دو تي تيغرا في ماكس سينوس اوميغا تي. وشنو هي في ماكس؟ هي لا راسين دو 2 فوا في افيكاس. اي كو طونسيون سورتي ماكس هي لا طونسيون ماكس اللي عندي في السيركوي اللي هي اللي كالكولينا في واحد، كالكولينا في سميتو في الكيستيون نيميرو 1. الوغ دابا حنا بغينا الافيكاس دو سورتي، غنخسرو عليها ان اي ماكس غنقسمو على راسين دو 2 جات من هنا. ها هي في ماكس هي راسين دو 2 فوا في افيكاس في الترانسفورماتور. دونك غنسامبليفيو بلي ار غتعطيني اي افيكاس هي اي ماكس على راسين دو 2. هي منين جات هنايا عطاتنا ابليكاسيون نيميريك عطاتنا 110 10 بويسونس مون 3 امبير. دونك كنرجعو ديما الرابور دو ترانسفورماتور ام كتساوي اي اس سور اي بي كتساوي ان اس سور ان بي كتساوي اي اس سور اي بي. كنعوض كنجبد اي بي. اي بي هي اي اس فوا ان بي nombre de spires de primaire et le nombre sur le nombre de spires de secondaire. application numérique كتعطيني 2,2 امبير. نورمال 220 فولت غتكون مع 2,2 امبير. شوفوا شحال كبيره. غنكحزو هنايا غتولي 0.0. هي هاديك ترانسفورماتور هذا هو الدور ديالو حيت هذا ترانسفورماتور ابيسور. قلنا لا بويسونس ابارونت دي ترانسفورماتور كنعرفو ان اس كتساوي طونسيون دو بريمير فوا لانتونسيتي دو كورون دو بريمير 220 فولت وكيعطيني تخليه 2.2 امبير. دونك اس اتيغال 484 فولت امبير في. دوزيام اكزرسيس شنو تيقول لك؟ عندنا هنايا مونتاج ديال رودريسمون ا بوين ميليو ترانسفورماتور بوين ميليو كيتميز بانه كيالتيرني entre les deux tensions qui sont de même valeur mais de sens opposé. De même valeur mais de sens opposé. On applique au transformateur une tension sinusoïdale. هنا 220 volts 50 Hz. Où le nombre de spires du primaire هنا عندي 440 spires. La charge résistive 100 ohms. La tension directe de chaque diode 0,6 يعني 0,6 هنا 0,6 هنا. شنو قال لك؟ قال calculer le nombre de spires des enroulements de secondaire pour que la valeur efficace des tensions I1 ou I2 sortie I1 sortie 2 soit de 12 volts. Le transformateur est supposé parfait. Donc كنعرفو حنا ديما من الرابور كما العاده تنكتبوه تنبقاو خدامين بهاد الجوج nombre de spires sortie secondaire sur le nombre de spires de primaire. Il y a tension secondaire sur tension primaire. Application تعطيني nombre de spires secondaire est égal nombre de spires tension de secondaire fois nombre de spires primaire sur tension primaire. حيت همايا tension secondaire بغاو ان هنا يبقى يخرج 12 فولت من هنا لهنا. 12 فولت هي هادي لو nombre de spires هنا و tension اي بي عطاتني 24 سبير. موراها شنو قال لك؟ calculer les tensions moyennes de la tension IR, le courant IR, le courant ID1 et le courant ID2. هنايا حيت لي طونسيون قد عندنا ان ID1 كتساوي ID2 معروف هادي. الوادوم غنخدمو بالوادوم هنا
ار ماكس كتساوي لا راسين دو 2 فوا اي ان، حيت هادي افيكاس حنا كنخدمو بالماكس موا في دي كتعطيني راسين دو 2 كما قالوا لنا قبيله بغاو 12 فولت. دونك هنايا طونسيون افيكاس هي 12 فولت. شوفوا هنايا هاي que la valeur efficace de la tension يعني لا U efficace 1 هي 12 فولت. قلنا هي راسين دو 2 فوا 12 باش تعطيني اي ماكس 1 موان 0.6 ديال لا ديود. ابليكاسيون نيميريك عطاتني في ار كتساوي في ار ماكس تتساوي 16.57 16.37 فولت. دابا بغينا لانتونسيتي دو كورون ماكسيمال كما العاده هي طونسيون سور لا ريزيستونس كتعطيني 163.7 10 بويسونس موان 3 امبير. دابا حنا بغينا لا طونسيون موين. طونسيون موين علاش غنضربو هنا فوا 2 حيت عندي دو ديود وعندي التيرنونس دوبل التيرنونس يعني عندي U1 وعندي U2 يعني داكشي كيطوب المره كيالتيرني ديود 1 مره كتالتيرني ديود 2. داكشي علاش زدنا هاد الجوج هذا ديما في الدوبل التيرنونس غتلقاو فوا 2. قلنا اي ار موين هي كما كنعرفو هي اي ار ماكس على بي تزادت لينا فوا 2 حيت دوبل التيرنونس. ابليكاسيون نيميريك هي 104.2 10 بويسونس موان 3 امبير اللي هي اي ار موين. كما قلنا قبيله ان l'intensité de courant ديال لا ديود موين هي l'intensité de courant ديال T1 l'intensité de courant ديال D2 موين هي I max sur 2. application numérique 81,8 10 puissance moins 3 ampères. دابا بغينا لا puissance consommée par la charge يعني PR كتخدم هي بالافيكاس يعني غتكونسومي طونسيون افيكاس و l'intensité de courant efficace. انا ما عنديش l'intensité de courant efficace هي من كالكيلي عنديش غنكالكيلا وسط الرولاسيون ما عنديش اي و اي شنو هي دابخي لوادوم هي يو سور ار عوضتها حيت افيكاس هي يو افيكاس سور ار هي باش ولات عندي يو كاري افيكاس سور ار وما عنديش هادي كنعوضها بالماكس كما كنعرفوا ان يو افيكاس هي يو ماكس سور 2. هي اي ماكس سور راسين دو 2 مع الاو كاري بقات ليا جوج باش نعرفو منين جات جوج. كما العاده ابليكاسيون نيميريك هي 1.4 واط ما كلاتش بزاف. ليكزارسيس الاخر 3 فاش في لو بون دو غريك قالك سوا لو مونتاج سويفون كيف ما العاده ادابتاسيون رودريسمون طونسيون ديريكت دو لا ديود اون كونديكسيون يعني ملي كتكون طونسيون كتاكل 0.7 مزيان. انا غنخدم غير هاد لابارتي ديال لا شارج ريزيستيف ما نخدمش ديال اننا غنحطو ان طونسيون ولا سوس دو طونسيون ولا غنحطو ان بوبين ولا شي حاجه حيت حنا دابا غادي دقه دقه. شنو قلنا؟ قالك اكسبريمي لا طونسيون او بورن دي سكوندير دو ترانسفورماتور. هنا كيفاش كتكتب حنا كاملين تنعرفو ان اي دو تي on sait que I de t est égal à I max sinus oméga t avec U max il y a la racine de U efficace, racine de 2 U efficace et W c'est ou la oméga il y a 2 pi F ou F il y a 50 50 في جوج هي 100 pi. alors I de t est égal 24 حيت قالوا لي عندي هنا في السكوندير 24 racine de 2 24 هي la tension efficace sinus ديال 100 اللي هي 50 في جوج جوج ديال هنا و 50 ديال الفريكونس بي دو تي. قالك دوني لاليور دو لا طونسيون رودريسي. كما كنعرفو ان في الالتيرنونس بوزيتيف كتجي لهنا كما شرحنا في الدرس هادي سونس ديريكت هادي اوبوزي يعني هادي مفتوحه هنايا كتكونديكتي كتباسي من هنا. هادي هنايا سونس اوبوزي يعني انتريبتور اوفير كتمشي لا شارج كتجي لهنا كتشوف دي 4 في لو سونس ديريكت كدوز من هنا. كاين لا يقولك حتى دي 2 في سونس ديريكت لا دي 2 في لالتيرنونس بوزيتيف راه ملي جينا لهنايا راه كانت انتريبتور اوفر يعني هنا بحال مشى وكتكمل ليا. دونك لاليور ديال رودريسمون شنو هي؟ هنايا طونسيون دونطري كما قلنا لالتيرنونس بوزيتيف
والالترنونس نيجاتيف. قلنا في الالترنونس بوزيتيف ان دي 1 و دي 4 غيكونوا باسونت، دونك غيعطيوني. في الالترنونس نيجاتيف العكس، دي 2 و دي 3 هما لي باسونت و دي 1 و دي 4 بلوكونت. هنايا كانوا دي 2 و دي 3 اللي كانوا بلوكونت. Troisième question, calculer la valeur moyenne de l'intensité débitée dans la charge. كيف ما العادة I moyen هي U moyen sur R avec U moyen هي 2 كيما قلنا double alternance fois I max sur Pi. و I max براسها هي racine de 2 fois I efficace. كنرومبلاسي هادشي هنا تعطيني جوج fois racine de 2 fois I efficace على Pi عاد على R. دونك I moyen كتساوي 2,16 امبير. ونتمنى نكون شرحت مزيان هاد 3 ديال التمارين، ونتلاقاو ان شاء الله باقي لنا التمارين ديال الفلتراج و ستابيليزاسيون. وان شاء الله لا عجبكم الفيديو نتمنى تابوناو لاشين ان شاء الله.